السلام عليكم. اليوم عنا وصفة كتير مهمة لهيدا الطقس، طريقة جدا رائعة وانصحكم انكم تعملوها. بداية أحبائي، عندي ليمونة حامض مثل ما شايفين. أنا بدي قصة وبدي باشر بفراغة من الداخل كلياتها، ما بدي قصة بالنص، رح قصة بهيدا الشكل مثل ما شايفين. يعني بدي قصة من ربعة بهيدي الطريقة. هلأ رح جيب سكينة وبصير بقطعها من الداخل بهيدا الشكل لحتى اقدر اني فرغها كلياتها بطريقة سهلة بهيدا الشكل. طريقة جدا رائعة للقضاء فورا على السعال، على الانفلونزا، على الجريب القوي، على الجريب الخفيف. إذا واحد عنده ضيق تنفس، فعلا طريقة أكتر من رائعة، مهمة كتير. عملوها بهيدا الطقس. هون فضيتها تقريبا كلياتها مثل ما شايفين، بس بدي أترك شوي صغيرة من الليمون الحامض بالداخل مثل ما شايفين، ما ضروري إني فضيها على الآخر. هلا القطعة الثانية بدي باشر بشيلانة كمان بهيدا الشكل. هيدي الطريقة شوي شوي كرمال ما اخزق الحامضة او انزع القشر الخارجي بهيدا الشكل. هون عندي صارت جاهزة. هلأ شو بدي أعمل؟ بدي أعمل فيها ثقوب أو فتحات صغيرة. فيكن تعملوها بالسكينة أو بأي شيء موجود عندكم بالبيت. أنا حاستخدم هيدا كمان، أو فيكن تستخدموا طبة قلم كمان بيمشي الحال. بنصير بنعمل فتحات فيها كلياتها هيدا الشكل، وبنوسعهم، يعني ما بنعملهم كتير. الفتحات الصغيرة بدهم يكونوا شوي واسعين مثل ما شايفين هيدا الشكل. أحبائي، خبروني حضراتكم من أي بلد عم بتشوفوا هيدا الفيديو. هيدا الموضوع بيسعدني جدا. وإذا حبيتوا فكرة اليوم، بسرعة عملوا شير لكل الأصحاب، لكلهم يستفيدوا من هيدي الفكرة اللي كتير مهمة. اليوم أحبائي رح نقدم كذا فكرة لهيدا الموضوع لحتى تستفيدوا منه. هون رح افتحها كلها، بس الغلطة اللي غلطتها انه عملت ثقب صغير من تحت، يعني باخر ليمونة الحامض من تحت. هيدا ما كان لازم اعمله، لانه رح كل شي يحطه بقلبه رح يظهر شوي لبرا منه. هون حطيت ليمون حامض المعصور اللي انا شلتهم مع زيت الزيتون. هيدول بس ينخلطوا مع بعض وبس يتعرضوا للحرارة بتطلع منهم ريحة كتير قوية. إذا كان واحد عنده انفلونزا كتير قوية ومسكرين مناخيره، أنفه مسكر كلياته، بيفتح بسبب الرائحة القوية. حتى إذا كان صدره مطبق على بعضه مش قادر ياخد نفس، مجرد ما أنه يتنفس البخار اللي عم يطلع صدقوني رح يرتاح. الفكرة اللي بعدها أحبائي كمان فكرة كتير مهمة. تابعوني لنهاية الفيديو لأنه في أفكار كتير مهمة. هون حطيت ليمونة الحامض وحطيت زنجبيل. هون أنا حطيت زنجبيل مثل ما شايفين. بدي أقدم لكم كتير وصفات اليوم أحبائي، ورجعت نزلت كمون. بدي أعلمكم على طريقة لدهن صدر الأطفال بنهاية الفيديو. إذا كان الطفل مريض مقرب عم يسعل بسرعة صدره بيصح بطريقة رائعة أحبائي، بطريقة جدا بسيطة من دون أدوية نهائيا، بدواء رح نعمله آخر شي. هون رح حط أنا جبت ليمونة حامض حطيتها مع المي وغليتها، بس ليمون حامض مع القشر كتير ضروري. حطيت ليمونة الحامض بعد ما خليت الليمونة الحامض اللي حطيتها على النار مع الكمون والزنجبيل تغلي كتير منيح، حيصدر منها أو ينزل منها زيت داخل القشور. رح أعصرها بهيدا الشكل ورح استفيد منها. بنقدر نشربها، يعني أهم من الزهورات، أهم من الدواء اللي عم نشتري من الصيدلية. فعلا رائع. الفكرة اللي بعدها أحبائي، حطيت ليمون حامض، حطيت زيت زيتون، وحطيت الطحينة أو زيت السمسم. نخلطهم كتير منيح أحبائي مع شوي صغيرة من العسل. منجيب شوي صغيرة ربع ملعقة من العسل. بس أول شي بنخلط الطحينة مع الحامض أو مع ليمون الحامض وزيت الزيتون، بنخلطهم كتير منيح.
لأنه عندي بجمد على بعضه الطحينة بالبرد بالسقعة. نخلطهم كتير منيح أحبائي، بس ينخلطوا برجع بنزل عليهم ملعقة العسل كرمال ينخلطوا بطريقة سهلة. شفتوا كمان العسل مجمد، حطيت ملعقة الشاي الصغيرة اللي بنحرك فيها وبنخلطهم. هيدي على الريق، يعني شو بدي خبركن، هيدا سحر. سحر أحبائي. زيت الزيتون، الطحينة مع ليمون الحامض مع العسل، هيدا سحر. يعني مجرد ما انه تاخدوا ملعقة على الريق رح تحسوا قديش رح ترتاحوا، وكمان كل شي بلغم بصدركم. اذا عم تسعلوا، اذا عندكم قريب، كلياته رح يروح، رح تحسوا بالفرق 90%. جربوها للطريقة كل يوم الصبح، تاخدوا ملعقة على الريق وبعد الظهر وبالليل قبل ما تناموا، شوفوا شو حيصير معكم. بدي أعلمكم كمان على شي كتير مهم، بيندهن على صدر الطفل لحتى إذا كان عليه سعلة قوية أو صدر عم بخر، طفل صغير صدره ببطل يخر. حطيت زيت زيتون وزيت السمسم أو الطحينة، حتتفاجئوا اثنيناتهم زيوت مهمة مليانين بمواد أكتر من رائعة أحبائي. بنخلطهم مع بعض بهيدا الشكل مثل ما شايفين، نخلطهم كتير منيح، ومباشرة رح حطهم على النار وسخنهم كتير منيح. ووقت يدفوا، يعني بعد ما يغلوا بهيدا شكل، بشيلهم مثل المرهم وبدهن على صدر الطفل أو حتى على صدر المراهق أو حتى على صدر الراشد. صدقوني أحبائي الفكرة أكتر من رائعة، جدا مهمة. أنا عملتها لأولادي وهيدي الطريقة تعلمتها من ستي. طحينة مع زيت الزيتون بيتسخنوا مع بعض وبيندهن صدر الطفل أو الكبير، ورح تحسوا بالفرق. شي رائع. الفكرة الأخيرة معي أحبائي، بالسهرة بما أنه الدنيا كتير سقعة، بالسهرة قطعي ليمون حامض مع القشر وحطي عليهم كمون وحطي عليهم ملح وحطيهم على الطاولة وخلي كل ولادك ياكلوا منهم. وفيك كمان تقطعي الجزر وتحطيهم مع الليمون الحامض. فعلا كتير مهم لأنه مليان بفيتامين سي، فبيقوي المناعة. إذا حدا عنده قابلية إنه يجرب أو يسعل، هيدا الموضوع كفيل بأنه يقوي لهم مناعتهم. هيدا كان فيديو اليوم أحبائي، إن شاء الله تكون الأفكار كلها عجبتكم وحبيتوها. أفكار من الطب العربي البديل. بسرعة اعملوا شير للفيديو لحتى كل الناس تستفيد من هيدي الأفكار الرائعة. أنا هلأ بدي ودعكم، ما تنسوا الشير للفيديو. مع تحياتي، رح أشتاق لكم للفيديو القادم. إلى اللقاء.